بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. العلوان تاعنا نقول لهم بارك الله فيكم وجمع الله بينكم في الخير، ربي يبارك فيكم ويجمع بيناتكم في الخير. اليوم عندنا حوالي 330 ولا 340، درنا لهم واش قال. روح تشوفوا لي، روح نبداو لهنا. خاوتنا حنا درنا واحد الفيديو البارح على الديول هذو، العائلة اللي فيهم une tache، فيهم une tache بزاف، parce que هذا في الموديل هذا راهم يجونا بزاف خاسرين. مع العلم la date تاعها هاي ليك راهي le 10، le périmé le 10 2025. اما في الموديل هذا الموديل تاع العائلة راه يجينا مليح، باش ما يقولوش راه يكلاشي فينا ولا راه كيما يقول لك هادي. ومع العلم la date تاعها وراهي هاي ليك وقتاش تبيريما le 12 2025، يعني راهي كاينه شهرين بيناتهم. هذا واش كاين. ودرنا لهم شلايط كيما راكم تشوف هكذا، هام لك شلايط وراهم، ربي يبارك فيهم. هام رجال الخفاء تاعنا، ها جا واحد رجال الخفاء. بسم الله بسم الله، هذا وين الحق. مير شاف كليت عنده الماكلة ديالو بزاف بنينه والله ما شاء الله ميمون. اسمع، انت راك تبلعط فيا. والله ماني بلعط يا ميمون. انا ما نبلعطش. وفي هذه الناس لهم يجوا عندك. يا بقول لهم الماكلة ماشي مليحة هكذا. ما رانا في قاعة الحفلات استرخلت. وانت واش راك تحوس عليك تخزر ثم انت؟ لا رجال يعرفوا يطيبوهم، ماشي اللي لابس سروال كاع راجل يا حبيبي. سمعت؟ رد بالك. نقول لهم يا خويا ربي يبارك فيكم وحفظكم الله ان شاء الله. وخوتي سامحونا، الله يعيشوا، سامحونا سامحونا اللي ما قدرناش نرجعوا عليه.